الحمد لله الذي أمر بالإعداد وحث على المسارعة والاستعداد، والصلاة والسلام على من أرشدنا إلى الخير والرشاد وقسمنا إلى اثنين: مرحوم فاز بالرحمة والمغفرة والعتق من النار، ومحروم يبوغ بالبعد عن الشكور الغفار. صلى الله عليه وعلى آله المسارعين في الخيرات وأصحابه المتنافسين في نيل الأجور والدرجات، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الإخوة المؤمنون، لقد بين الله رمضان مكانته وقدره وفصل أحكامه وآدابه، وكذلك الرسول صلى الله عليه وسلم. فالله تعالى يقول: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ويقول صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. إنه رمضان شهر القرآن والإيمان، وشهر الصيام والقيام، وشهر الجود والإحسان، وشهر التقى والخوف من الواحد الديان، وشهر المغفرة والعتق من النيران. فجدير أن نستعد له، جدير أن نوليه الاهتمام، جدير أن ندخله بهمة المؤمن بفضائل التامع في ثمراته وهبات الله تعالى، حتى يؤثر رمضان في نفوسنا ويزكي أرواحنا ويطهر قلوبنا ويزكي عقولنا، فنخرج بعد رمضان أشد قوة لأنفسنا ولأمتنا ولديننا ودنيانا وآخرتنا. نسأل الله تعالى أن يحقق ذلك. قال الله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة ومعصية فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمدك ربنا على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيحس المسلم في رمضان عبير الجنان ويستنشق من رحيقه المسك والعنبر والريحان. نعم، إنها الجنة التي فتحت أبوابها هذه الأيام، ولكن يا عجبا كيف نام طالبها ولم يدفع مهرها في رمضان خاطبها. إنها الجنة دار القائمين ليله والصائمين نهارهم. فعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في الجنة غرفة يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها أعد الله لمن أطعم الطعام وألان الكلام وتابع الصيام وصلى والناس نيام. أخرجه الإمام أحمد. وقال تعالى وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير الورى وأفضل من وطئ الثرى كما أمركم بذلك المولى جل وعلا. قال تعالى قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك وعنم على محمد بن عبد الله أبي القاسم ما تعاقب الجديدان وتتابعت المواسم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين سادتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وسلمه لنا متقبلا. اللهم بارك لنا في أيامنا وليالينا وصيامنا وقيامنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على النبي الأمي الكريم. تعادلوا عباد الله فإن الله أمر بقوله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.